بسم الله الرحمن الرحيم. محضر اجتماع أعضاء الهيئة القضائية والمحامون بمدينة مصراتة المنعقد صباح اليوم الثلاثاء 22/2/2011 بعد الثورة التي شهدتها ليبيا بكافة ربوعها وما جرى في مدينة مصراتة يوم 19/20/2011 وتولي أهالي مدينة مصراتة السيطرة على كافة مرافق المدينة وطرد كل التابعين للنظام القمعي المستبد وخلو المدينة من أي سلطة محلية أو مركزية حاليا، الأمر الذي ترتب عليه وجود فراغ تشريعي وقضائي وإداري واستجابة لرغبة ونداء والحاح شباب الثورة في مصراتة وكل أهليها ودماء الشهداء الزكية ورغبة من المجتمعين في الحفاظ على المدينة من الفساد والمفسدين. تنادى القضاة وأعضاء النيابة والمحامون بالمدينة وإذ يترحمون على أرواح الشهداء الذين سقطوا في كافة ربوع الوطن الليبي ومدينتنا الحبيبة برصاص الغدر من قبل التابعين للنظام السابق، يؤكدون المحافظة على وحدة الدولة الليبية والترابط مع كافة المناطق الأخرى بشرق ليبيا وغربها وجنوبها، واتفقوا على تشكيل لجنة مؤقتة تتولى إدارة وتسيير شؤون المدينة تتكون من أعضاء الهيئات القضائية والمحامون بالمدينة، تتولى على الأخص ما يلي: أولا المحافظة على أمن الوطن والمواطن، ثانيا تنفيذ التشريعات النافذة اللازمة لحماية المواطن وإدارة البلاد، ثالثا إدارة الدفاع عن أهالي مدينة مصراتة ضد أي اعتداء من قبل زمرة النظام السابق وميليشياته، رابعا تشكيل لجنة فرعية تخصصية تتكون من شباب وثوار المدينة وشرفائها يكون من بين أعضائها أحد أعضاء الهيئات القضائية، خامسا تشكيل لجنة خاصة برئاسة قاضي وعضوية عدد من شباب الثورة تتولى جميع التبرعات العينية والنقدية اللازمة لإدارة شؤون البلاد، سادسا تشكيل لجنة عسكرية أمنية من ضباط ليبيا الشرفاء وجنودها للعمل على حماية المدينة وضواحيها من أي اعتداء، سابعا مساعدة الجهاز القضائي على القيام بمهامه لحماية أرواح الناس وحقوقهم ودعوة رجال الضبطية القضائية ورجال الشرطة العودة لأعمالهم والقيام بمهامهم. وفي الختام يؤكد أعضاء الهيئة القضائية على دور شباب المدينة الذين كانوا المحرك الفاعل والحقيقي لهذه الثورة المباركة، وأعضاء الهيئة القضائية في اجتماع مستمر حاليا لتنفيذ ما تقرر أعلاه، وسيعلن لكم في وقت لاحق من هذا اليوم أسماء اللجان التي تقرر تشكيلها ونرجو تعاونكم معها، والله ولي التوفيق. يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، قوم وتساعدنا قوم وتساعدنا نعلو زازك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن تسلم لينا تسلم لينا، واليوم في ظلك أحرار بدينا، نبنوك ونعلوك فرض علينا، نبنوك ونعلوك فرض علينا، بعد ثورتك وليت عالي راسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسي، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، قوم سواعدنا قوم سواعدنا نعلو زازك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن عندك هيبة وعندك هيبة، شعبك العربي ما عليه صعيبة، ليه البطولة وما عليه غريبة، ليه البطولة وما عليه غريبة، في الحرب ما خلاش غاصب ناسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسي، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، قوم وتساعدنا قوم وتساعدنا نعلو زازك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، الأحرار بتأيدهم بتأيدهم ديما أصحاب الحق بتساعدهم، واجب عليك الخوت بتساندهم، واجب عليك الخوت بتساندهم، حسوك هم ويشعروا بإحساسك، يا وطن وطن العز تسلم ناسك، يا وطن